السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخيرين؟ كلشي مزيان؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. هاد الفيديو صورته شي يومين دابا، يلا كتاب نحطو. المهم هنا كنت خاصني شي تقضيه وقلت نشارك معكم هاد الخريجه. مشيت على رجليا تقد احدى الدار، مشيت المحلات ديال العرب اللي معروفين، المحلات الصغار اللي كيكونوا صغار فيهم داكشي ديال العرب. المهم هنا تنوريكم الطبيعة، اختي الطبيعة ربيعة، الدنيا بدات كتزيان. المهم صافي هنا وصلت المحل، كان خاصني السميد والقرعه حمراء، الساعة ما كاينش عنده القرعة حمراء. المهم هاد المحلات راه بالنسبة البنات كيسولوني على هاد المحلات، راه كاينين فيما مشيتي، كيكونوا محلات صغار بحال الحوانات، بحال المهم supermarché صغيور، يكونوا غابرين صراحة وما كتكونش عارف بان فيهم السلعة ديال المغرب. ضروري خصكم تقلبوا، ممكن كيكونوا ديال الهنوده اولا كيكونوا ديال الافارقة. مهم كيبان لك غير محل بحال صغيور، ولكن فاش كتدخل راه كتلقى فيه داكشي بزاف، المنتوجات ديال المغرب. شوف السردين، الزيتون، الحامض ديال المغرب، الخمارات، الخل، السميد، الفينو، كلشي عندهم. les pâtes، جميع انواع les pâtes كتلقاهم عندهم ديال المغرب. الخل، السكر القالب، اتاي، جميع انواع اتاي كاين عندهم، كلشي كاين. البنات كيقولوا لي لا ما كنلقاوهمش، ما كنعرفهمش فين كاينين. كاينين موجودين هاد المحلات. المهم انا في هاد الشارع اللي حدايا راه كاينين شي 3، وكاين واحد الجزاء، كاين بعد ما كاين بنات كتلقاها جزار، ولكن فاش كتدخل كتلقى عنده داكشي ديال المغرب. صافي هنا تقديت داكشي اللي خاصني، تقديت شنو اللي خاصني، خديت السميد وخديت هذيك السفه وهذا صافي. وهنايا راجعه للدار، راجعه مع الشميشه فرحانة كنغني، عجباني الشميشه واخا كان البرد شوية، ولكن المهم ديك الشميشه كتغطي على البرد، كتعطيك شوية الطاقة باش تقدري تخرجي وتمشاي. صافي وهنايا رجعت للدار، خديت معايا دوك الفخيضات، بانوا دوك الفخيضات وانا خديتهم. ما كنبغيش ندير كسكسو بالصدر ديال الدجاج بوحدو. المهم درت دوك الفخيضات رقدتهم في الخل. المهم هنا وريتكم السميده والسفه وضامه البنه. وهنا جلست خديت حليوه وجلست نرتاح كنكافئ راسي زعما حيت سخرت. صافي ارتاحيت ومن بعد نط باش كنت déjà رقدت هذوك الفخيضات في الخل وغسلتهم دابا بالملحه، كيكونوا نقيين وغير كيخصك ضروري تعاودي تغسلي. انا ما تنبغيش، ما عرفتش كنشوف شي وحدين تيجيبوا داكشي من البواطه كيكبوا يطيبوه، انا ما نقدرش، ضروري نرقد في الخل ونغسل بالملحه ونخليهم يتسقطروا ينشفوا مزيان عاد كنصب. صافي هنايا مشيت كناخذ الخضرة اللي خاصاني، عادي بانيت الخضرة، ما كانش عندي شحال من حاجة. مهم بعدا ندير كسكسو. صافي انا ملي كيكون عندي اللفت وخيزو صافي راه كاين كسكسو ندير كسكسو صافي باش ما عطا الله باش اللي كان. مهم ملي كتجيني الهوايج ديال كسكسو خصني نديرو. المهم كانت عندي قريعه، فلفله حارة وخبيز زواز، ما كانش عندي غير القرعة حمراء واللي شو ما كانش. المهم عندي كاين هنا الربيع، انا ما عندي لا تنظيم لا والو، عندي كلشي مرون في الثلاجة كنخشي. صافي وخديت مطيشات، هاد مطيشه ديال الكسكس صراحة ديال شلاضه ماشي، انا كنبغي كسكسو كنبغي ندير فيه مطيشه تكون طيبة، ولكن ما كانش عندي. صافي وزدت نص دنجاله، ما درتش وحده كاملة حيت كبيرة وراجلي ما تياكلهاش تناكلوها انا، درت عا نص وحده. صافي وهنا كنصايب خيزو. المهم هنا خضرة راكم عارفين الناس كتلقى خضرة عيانه وبناس كتلقاها جديدة، المهم على حساب. صافي ونقيت الفيتات والخويزوات وداكشي اللي كاين، ديبانينا به نحيدو الهوايج ديال الكسكسو ديال الجمعة وصافي. كتبقى بلاصتو الا ما درتيش، اخص لما درتيش وطلع لك في الانستغرام وفي تيك توك كسكسو كيجيوك الهوايج. انا ضروري كنشوف كسكسو كنعواج. المهم باش درت باش داكشي اللي كاين وصافي ديبانيت. ايوا هادشي اللي كاين. هنايا درت نقيت المطيشه ونقيت بصله حمراء، صراحة هي ديال الكسكسو هادشي اللي عارفه انا، بصله حمراء. هنا البصله بيضة ما زويناش باسله. صافي انا درت جوج بصيلات وجوج مطيشات. هنا تنوريكم الخضر اللي عندي. صافي هادشي اللي كاين. انا درت شوية الزيت ودرت الفخيضات. صافي درت الفخيضات، درت عليهم بصله وسميتو بصله ومطيشه ومشات ليا اللقطة. المهم انا درت هاهي درت البصله ومطيشه صافي، وكنقلي ودرت العطريه. المهم مدوش على الفيديو مرون. صافي هنا درت مليحة، ايوا ودرت البزار، خرقوم، الكركم، وسكينجبير. صافي ودرت واقيلا ضامه ديال واحد شوية ديال الضامه ديال الزعفران، كان عندي واحد الطريف كنديرش فيها بزاف، كندير شوية. ودرت ضامه ديال السمن، ودرت معلقه ديال السمن. صافي هنا كنغسل في الربيع، راكم عارفين الربيع ضروري تغسليه وتعاودي. صافي طاب ليا الماء ورويت كنروي انا بالماء طايب. صافي وغادا ندير الخضيره اللي خصها طيب الاولى، خوي الزوات واللفت يطيب هو الاول، وهداك نص دنجاله. صافي ودرت داك الشيء طيب، خليته يطيب، نقصت عليه البوطه، خليته يطيب على خاطرو بين ما وجدت السميده. وهذه القبطه ديال الربيع ضرورية ومؤكده. صافي وزدت هذيك المطيشه، وهنايا خديت السميد. انا هاد داري هي اللي تتعجبني، داري ما يخطى داري، هي المساند الرسمي ديالي هنايا. اما في المغرب راه حنا تنديرو ديال العبار، معروفة في المغرب تنديرو ديال العبار من نهار عقلت على راسي. ولكن هنا ما كاينش ديال العبار، كنديرو هاد ديال البكيه ديال داري. ما جربت الاخرين ما حتى واحد ما عجبني صراحة. صافي هنايا درت المرة الاولى، درت الفويره الاولى. كاين اللي كيدير جوج تفويرات، كاين اللي كيدير ثلاثة تفويرات على حساب. المهم انا هاد السميد راه حيت رقيق، ماشي الغليظة، الرقيق راجلي كيبغي الرقيق. صافي هنايا درت السمينه وداكشي وقاديت القصريه، وغادا نسكي داكشي خفن زربان دغيا دغيا. ايوا صافي هنايا وقاديت السميده. صافي سكيت داكشي اللي قسم الله. ما كنذوق ما والو، عا كنحط. المهم هاد الفيديو ما عرفت جا بحال هكايا، ما شدش ليا مزيان. صافي المهم حطيت شوية داك الدجاج الوسط وقاديت الخضيره بداكشي اللي كاين. المهم في الاخر انا زدت شوية مطيشه محكوكه، وزدت شوية البزار ومليحه. المهم في الاخر كتذوقي وكتزيدي شنو خاص، راكم عارفين هادشي راه معروف، كتزيدي داكشي اللي خاص بزيره ولا مليحة وداكشي. الدنجاله مسكينه طابت حتى قالت بركة الوات. المهم الدنجاله حطيتها باش تبقى من جهتي. صافي هنايا قاديت تنسكي. ايوا هادشي اللي كاين. انا ضروري واخا ندير غا خيزو ولفته، المهم ندير كسكسو. بعد المرات كنلقى الخضرة، بعد المرات ما كنلقاش حدايا، كخصني نمشي لسامي فروي ولا هذا باش نلقى الخضرة. بعد المرات كنلقى داكشي قليل، ولا كتلقى الخضرة عيانه بزاف مساليه. ايوا المهم انسان، المهم ما تبقاش في خاطرك شي حاجة، تشهي شي حاجة خصك ديريها، ما تخليهاش في خاطرك كما جات. واخا هو الكسكسو ديال هنا راه ماشي هو الكسكسو ديال المغرب، يكذب عليك الكاذب يقول لك كسكسو ها كتحيدي منه الهوايش وكتحيدي الشهوة ديال الكسكسو، ولكن الكسكسو ديال المغرب عالم اخر. كسكسو المغرب كيكون بنين سبحان الله العظيم، واش الخضرة واش اللحم واش الماء ما عرفتش. المهم الكسكسو ديال المغرب لا علاقة بالكسكسو ديال هنايا. ايوا صافي هنايا راه تنسقي. هذا الفيديو جا طويل. صافي قاديت هذاك الشيء، قاديت الخضيره وهذا وسقيت. كان راجلي باقي ما جاش من الخدمة، انا كنسقيها ونغطيها ونخليهاش ترتاح، تشرب وترتاح وتفكر شوية مع راسها. المهم كان عندي صراحة الفول وما درتوش. المهم هادشي اللي كاين، وبسلامه عليكم وبالصحه والراحة.